عيني على أكلتنا لليوم. أكلتنا لليوم أكلة كتير طيبة، أكلة كتير سريعة، أكلة ما بتاخد وقت، فيهم يحضروها يعني الست بالبيت والعزابي واللي ما بيعرف يطبخ واللي بيعرف يطبخ، قد ما سهلة وبسيطة. كل الوصفة ما راح تاخد معنا نص ساعة بالتحضير بين شوي وتتبيلة وكل شي. شوفوا لي على المنظر ما أحلاه وهاللون ما أحلاه، والأكلة كتير طيبة، ما راح تقدروا تفرقوها عن اللي مشوية بالمنقل. واللي بحب ياخد طعمة الشوي الحقيقية في بعد ما تخلص الوصفة يكون شاعل قطعة فحم ويحطها بالفرن ويطفي عليها لحتى تدخن فوق الكباب وتعطيه نكهة اللحم الكباب المشوي طبيعي. شوفوا لي قلبها على هالمنظر، منظر بياخد العقل وطعمة بتاخد العقل، وصفة من الآخر شي فاخر. لحتى نعرف كيف الوصفة بتتحضر يلا سوا نتابع الفيديو. أول شي عنا نص كيلو لحمة مفرومة ناعمة كفتة، ما رح نطحنها بنعمة واحدة، رح نطحنها بالوسط تقريبا. رح نكون فارمين على إيدنا فرم ناعم كتير كتير، بقدونس، قرن فلفلة حمراء، بصل.